منار شيرين! منهارة بعد كل يلي عرفته. ليكي امي اوعك تكذبي علي، عم تفهمي؟ ممكن تروقي لو سمحتي؟ وين بنتك شيرين؟ احكي. امي بعدي عن طريق شيرين. كيف رح تكون المواجهة بين الاختين؟ شيرين. امرأة، يوميا 6:45 المساء على MTV.